ازيكم عاملين ايه؟ من كام يوم حبيت اشتري لحمه، وانا بصراحه ما بعرفش اشتري لحمه خالص لانهم دايما بيشتروا لي الحبايب كتير يعني. المهم رحت للجزار وركنت العربيه قدام المحل، والعربيه دي فضحاني في كل حته لان علامه لوجو الصيدليه ملزوقه على الازاز من قدام، والله يسامحه بقى اللي حطها لي. وعامه مجرد ما بتدخل اي محل يقول لك اهلا اهلا يا دكتور، يبقى اعرف ان هو هيقلبك وهيشتغل لك الاشتغاله التمام. بس الحمد لله ابويا محفظني كام حته في اللحمه، قال لي مجرد ما بتدخل عند اي جزار ولو اتزنقت اشتري منهم، اللي هي لحمه الرقبه ولحمه السن وما بين الضلوع والموزه. دخلت عند الجزار قال لي اهلا اهلا يا دكتور، قلت بس خلاص يبقى انا هتقلب التقليبه التمام النهارده. دخلت المحل لقيت حته لحمه متعلقه قدامه مفيش غيرها، مش باين لها لا رقبه من فخده من اي معالم، ولا ما بفهمش في اللحمه للامانه يعني. قلت له النبي يا شيخ اديني حته من الرقبه، قال لي بس كده عينيا ليك يا دكتور. قام قاطع حته من اللحمه اللي متعلقه قدامه، وانا للامانه مش شايف ان دي رقبه خالص. بس قلت له تسلم ايدك يا سيدي المعلمين، وانا الشك بصراحه من جوه هياكلني. قلت له طب اديني حته من السن، قال لي بس كده عينيا ليك يا دكتور. قام مسك السكينه ومن نفس الحته اللي قطع منها الرقبه قطع منها حته، قال لي احلى حته من السن ليك يا دكتور. الشك بدا ياكلني اكتر واكتر، وهو يقول لي يا دكتور من هنا وانا قلبي يتقبض من هنا. قلت اختبره بقى، قلت له طب اديني حته من الفخذ يا معلم. قام ماسك السكينه ومن نفس الحته هي قاطع حته اللحمه لثالث مره. قلت له لا بقى يا معلم، الجاموسه اللي فخدتها في قفاها دي يا معلم. مسك السكينه وهو بيسنها كده، قام باصص لي بجنب عينه قال لي يعني انا كداب؟ قلت له فشل يا معلم، انا منكشك بس يغجي انت تزعلي، انت جزاره تتقمصي يغطي عسل يا ناس. قمت واخد اللحمه وجريت على البيت على طول. وعلى سيره اللحمه بقى، هل تعلم ان اللحمه من احد اهم مصادر فيتامين د؟ طيب انت تعرف ايه هي اعراض نقص فيتامين د؟ من اهم اعراض نقص فيتامين د ألم العظام وألم العضلات والتعب والإرهاق بشكل دايم وعدم القدرة على التركيز وزيادة الوزن والاكتئاب. طيب إيه هي أحد أهم مصادر فيتامين د؟ زي ما احنا قلنا اللحمة. طيب اللحمة غالية يا دكتور، عندك الفراخ. صحيح الفراخ غليت اليومين دول. عندك البيض بتاع الفراخ، البيض بصفة عامة غني بفيتامين د وخصوصا صفار البيض. وعندك كمان الألبان ومنتجات الألبان زي الجبنة والزبادي. الفطر اللي هو المشروم، عندك كمان الأسماك الدهنية زي السردين والتونة والماكريل والشوفان والبقوليات، وكمان مصدر لا تتخيله اللي هو عصير البرتقال. بس خلي بالكم يا جماعه، مش عصير البرتقال ابو 45 جنيه اللي هو ما طلعش عصير برتقال، لا عصير برتقال طبيعي انت بتعصره على ايدك في البيت. والكبده وما ادراك الكبده، وخصوصا لما تتشوح على النار مع شويه تومه وخل وقرن فلفل اخضر حراق مخرط وبالف هنا. بس عارف انت لو اخدت كل مصادر فيتامين د كل يوم كل يوم كل يوم هتبقى عندك المحصله صفر. والله ما تستغربش، المحصله هتبقى صفر، لان كل الحاجات دي بتديك احتياجك اليومي من فيتامين د وازيد كمان من احتياجك اليومي. ولكن وخلي بالك من كلمه ولكن دي عشان بتيجي وراها حاجات مهمه كتير. فيتامين د اللي انت بتاخده من الاكل ده بيبقى في صوره غير نشطه او غير فعاله. طب ايه اللي بيفعله يا دكتور؟ سؤال مهم وذكي جدا احييك عليه. فيتامين د اسمه فيتامين الشمس، واغلب المصريين يا اما ستات بيوت قاعدين في البيت على طول ما بيتعرضوش للشمس، يا اما رجاله موظفين شغالين في مكاتب وبرضه ما بيتعرضوش لاشعه الشمس. فهتاكل مهما هتاكل وهتحلل وهتلاقي برضه فيتامين د قليل عندك. وخلي بالكم يا جماعه ان فيتامين د ده من احد اهم اسباب نقص وضعف الحيوانات المنويه عند الرجال. طيب ايه الحل يا دكتور؟ بص يا سيدي، بالرغم مع اني متاكد ان اغلب المصريين لو حللوا فيتامين د هنلاقي عندهم نقص فيتامين د وبنسبه كبيره، ولكن مفيش حاجه اسمها تاخد فيتامين د من غير تحليل. ليه بقى يا دكتور؟ افرض طلعت من الناس اللي ما عندهاش نقص فيتامين د، تاخد فيتامين د من هنا وتتشلوح؟ هتشلوح ليه يا دكتور؟ لان زياده فيتامين د في الجسم هيخلي جسمك معرض بشكل كبير لتكون حصوات في الكليتين والتهابات في المسالك البوليه ومغص كلوي وليله كبيره قوي سعادتك مشاكل كتيره احنا في غنى عنها. وانت ما بتشربش ميه كتير وشفايفك مشققه، وده موسم المانجا يعني املاح بالعبيط. عشان نلخص القصه دي، الحل بمنتهى البساطه انك لازم تتمشى كل يوم في الشمسيه وتعرض جسمك لاشعه الشمس، وتبعد طبعا عن ايام الحر واوقات الظهر اللي تبقى اشعه الشمس فيها متعامده عشان ما يجيلكش ضربه شمس وتقول الدكتور بسام الله يسامحه هو اللي قال لنا كده. يا اما تتمشى مع بدايه اليوم او تستنى لما الشمس تكسر شويه. اما بالنسبه لكبار السن والمحجبات فهم ممكن يقعدوا في البيت ويفتحوا الشباك بس شويه، يدخل شويه اشعه شمس يقعدوا فيها مده نص ساعه، وده هيفي بالغرض انه يساعدهم على تكوين او تفعيل فيتامين د اللي هم اخدوه عن طريق الاكل. كان معكم من قلب الصيدليه وعلب الحقن والكبسولات الدكتور بسام انور. الله الوطن الصيدليه.